Okay قربنا نخلص. so حبيت البس، ما بدي البس شي بالرقبة هيك، بدي ال statement تكون ال lipstick وهي للايد لازم نحط لولو. so حطيت هي وساعة والخاتم هيك. رح البس هاد لون ال heels هدول هيك، I think بيروحوا مع ال look منيح هيك. وفي هيك نا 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 نا. اوف جوي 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 جوي، حبيت حبيت. So I'm ready. صار ساعة عم بتسمع أغنية Peaky Blinders وعايشة الأجواء معهم. So let's go.